Now you come to me and you say, Don Corleone, give me justice. But you don't ask for respect. You don't offer friendship. You don't even think to call me Godfather. Instead, you come into my house on the day my اكيد من الموسيقى اللي شغاله دلوقتي اكيد عرفتوا انا هتكلم عن ايه النهارده. هتكلم عن فيلم ناس كتير جدا طلبته مني وجه الوقت اللي انا اتكلم عليه النهارده. ولو الفيلم ده ما يستحقش ال10 من 10 هيكون مين اللي يستحقها؟ هتكلم النهارده عن افضل فيلم جريمه وعصابات نزل في تاريخ السينما، وهو فيلم The Godfather. الفيلم اللي بقى مرجع اساسي لاي حد بيدرس تمثيل او حلمه يدخل معهد فنون مسرحيه، وبيتدرس في كل الجامعات والمعاهد الفنيه في كل انحاء العالم وخصوصا في امريكا. الفيلم اللي مجله امباير البريطانيه صنفته كاعظم الافلام اللي نزلت في التاريخ. الفيلم اللي بسببه انتشرت عصابات المافيا في كل ارجاء ايطاليا، وده بسبب بس ان هم معجبين بالشخصيات اللي بتتقدم في الفيلم. الكلام اللي انا قلته ده كله هي مجرد مقدمة، وكان لازم اقولها لانها مقدمة تليق بواحد من اعظم الافلام في تاريخ السينما ان لم يكن اعظمهم من وجهة نظر ناس كتير، وهو فيلم The Godfather. وعشان في كلام كتير جدا محتاجين نقوله عن الفيلم ده، مش حابب ابدا ان انا اطول المقدمة عن كده. عشان كده ما تنسوش تدعموني وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر جرس التنبيهات وتدوسوا لايك على الفيديو عشان ما يفوتكمش كل جديد. يلا بينا ما نضيعش وقت ونخش في الموضوع على طول. فيلم ذا جاد فازر مش بس يعتبر فيلم ناجح، ده بقى أسطورة سينمائية في تاريخ هوليوود. مؤلف رواية الفيلم هو ماريو بوزو، وهو كاتب أمريكاني من أصل إيطالي. الرواية دي نزلت سنة 1969 وحققت نجاح كبير جدا في الوقت ده، وده اللي خلاها تتحول لفيلم سنة 1972. ماريو بوزو اشتغل مع مخرج الفيلم وهو فرانسيس كوبولا، اشتغلوا على سيناريو الفيلم وقدروا يقدموا واحدة من أعظم حكايات الجريمة والعائلات في تاريخ السينما. الفيلم ده قدر يحقق نجاحات ضخمة في كل المستويات. الفيلم ده كان الأعلى إيرادات في تاريخ السينما في وقت عرضه سنة 1972، وقدر يحقق في شباك التذاكر من 250 ل 291 مليون دولار، وده بالمناسبة رقم كبير جدا في الوقت ده. وده بالرغم ان تكلفته او ميزانيته كانت ما بين 6 ل 7 مليون دولار بس في الوقت ده، وده خلاه انجح واعظم الافلام التجارية اللي نزلت في عصره. الفيلم قدر ياخد 3 جوائز اوسكار كاملة، وهو افضل فيلم، افضل سيناريو مقتبس، وافضل ممثل اللي هو بالمناسبة كان مارلين براندو. وكمان الفيلم اتعرض لترشيحات تانية منهم افضل مخرج وافضل ممثل مساعد. الفيلم غير نظرة الناس للمافيا وخلى الشخصيات الإجرامية تظهر بعمق إنساني غير مسبوق، وكمان ساعد في تقديم الثقافة الإيطالية الأمريكية بشكل أكثر واقعية، وده كمان كان له تأثير كبير جدا في السينما بعد كده. الفيلم بيحكي عن عائلة كوريليوني، وهي أشهر وأقوى عائلات المافيا الإيطالية في نيويورك. القصة بتدور عن الصراعات اللي بتواجهها العيلة دي بسبب شغلها الإجرامي، ومنهم الصراع على السلطة بين أفرادها نفسهم. الفيلم بيستعرض العلاقات العائلية من الولاء والخيانة، وكل ده في أجواء مليانة تشويق ودراما. اللي بيميز الفيلم ده إن مش مجرد قصة عادية جدا عن المافيا، لكنه بيتعمق في الجانب الإنساني والقرارات المصيرية اللي بتتخذها الشخصيات خلال أحداث الفيلم. القرارات المصيرية اللي بتأثر على حياتهم وحياة كل الناس اللي حواليهم. وزي ما أنا قلت في المقدمة، الفيلم ساهم في نشر عصابات المافيا في كل أرجاء إيطاليا. بعد عرض الفيلم بعض أعضاء المافيا الحقيقيين بدأوا يقلدوا سلوكيات وشخصيات الفيلم زي فيتو كوريليوني، وبقى نموذج يحتذى به، وده خلى بعض الزعماء يطالبوا من الأعضاء الجدد مشاهدة الفيلم كجزء من تدريبهم.
واكتشفنا بعد كده ان زعماء المافيا كانوا بينصحوا كل الاعضاء الجدد ان هم يشوفوا الفيلم ده، فيلم ذا جاد فاذر، وده بس عشان يكتسبوا مهارات زعماء المافيا او شرف المافيا المفقود في الوقت ده. الفيلم كمان قدر يأثر على طريقة كلام وسلوكيات أعضاء المافيا في الوقت ده. يعني مثلا بعد مشاهدة الفيلم بعض زعماء المافيا بقوا يرددوا بعض الكلمات المشهورة جدا في الفيلم، زي مثلا جملة أنا هقدم لك عرض لا يمكن رفضه. I'm gonna make him an offer he can't refuse. You know my father. في كواليس في الفيلم ده أقل ما يقال عنها إن هي كواليس مجنونة، بداية من المخرج اللي أصلا ما كانش عايز يخرج. فرانسيس كوبولا المخرج اللي عمل الفيلم في البداية رفض يخرجه، كان شايف إن الرواية دي رخيصة وأصلا مش على مزاجه، بس لما شركته كانت غارقة في الديون ووافق عشان ينقذ نفسه بس. وبالرغم كده كان كل شوية يحس إن هو هيطرد من طاقم العمل، خاصة لما الاستوديو كان عايز يغيره بمخرج تاني. لكن كوبولا صمم يكمل رغم كل اللي بيحصل ده غير مارلين براندو اللي لعب دور كورليوني عمل حركة غريبة جدا في تجربة الأداء في الوقت ده في مشهد من مشاهد الفيلم، وهي إن حط قطن في بقه ولبس طقم اسنان مخصص عشان يدي الهيبة العظيمة اللي كان موجود بيها في الفيلم ده غير ان القطة اللي كانت موجودة في اول مشهد في الفيلم اللي كانت موجودة على حجر مارلين براندو كانت مجرد قطة ضايعة موجودة في الاستوديو بتاع الفيلم، ومارلين براندو نفسه بارتجاله قرر ان هو يدخلها المشهد ده. ده غير الباتشينو اللي لعب دور مايكل كورليوني كان على وشك الطرد، الاستوديو ما كانش مقتنع بيه اطلاقا، وكانوا عايزين نجوم كبار زي جاك نيكلسون او روبرت ريدفورد، بس بالرغم كل ده المخرج اصر عليه برضه. المخرج طلب تصوير مشهد القتل بدري عشان يثبت للناس كلها ويثبت لطاقم العمل ان الباتشينو فعلا يستحق الدور ده، وبعد كده المشهد ده انقذ الباتشينو واثبت لطاقم العمل كله ان الباتشينو يستحق الدور ده بجدارة. الجدير بالذكر ان المافيا الايطالية ما كانتش في البداية مبسوطة من الفيلم ده، وكانوا شايفين ان هو بيشوه صورتهم في المجتمع، عشان كده منتج الفيلم اضطر ان هو يتفاوض معاهم في البداية وامروه ان هو ما ينفعش يتقال كلمة مافيا بالفيلم، وفعلا لو لاحظت وشفت الفيلم مش هتلاقي ابدا كلمة مافيا بتتقال خالص. ده غير ان كل مشاهد الفيلم كانت بتتصور تحت اشراف المافيا الايطالية في الوقت ده، عشان لو في مشهد كان بيسيء ليهم او مش عاجبهم تحت اي ظرف من الظروف بالاجبار كان لازم يتشاف. ده غير مشهد فرح كوني كورليوني كان تحدي كبير، والتصوير استمر 4 أيام كاملة بمشاركة 750 كومبارس، كانوا كلهم بيحاولوا يخلقوا جو فرح حقيقي، وده كان مجهود ضخم جدا في الوقت ده. ده غير ان كان في معركة شرسة بين المخرج فرانسيس كوبولا وشركة الانتاج نفسها، وده بسبب اختيار مارلين براندو لدور دون فيتو كورليوني. المخرج كان متمسك بمارلين براندو جدا بالرغم كل الهجوم من شركة الانتاج عليه اللي كانت معترضة اشد الاعتراض على مارلين براندو. كوبولا كان شايف ان براندو هو الانسب للدور، ولكن شركة الانتاج كانت شايفة ان براندو نجم منتهي ومشاكله كتير، خاصة بعد فشل افلامه الاخيرة وسلوكه الصعب في مواقع التصوير. كمان كان عنده سمعة ان بيتأخر وبيعمل مشاكل كتير في الاستوديو، وده خلى الاستوديو يرفضه تماما. المخرج ما استسلمش وابتكر خطة في منتهى الذكاء. قال لبراندو في الوقت ده ان انا عايز اعمل اختبار كاميرا لتجهيز المعدات، لكن الحقيقة كان بيعمل اختبار اداء سري لمارلين براندو في الوقت ده. مارلين براندو بطريقته حط قطن في خده وصبغ شعره ولبس قميص مقفول وبدأ يتكلم بصوت خشن،
النتيجة كانت مذهلة في الوقت ده، وكأنه دون كورليوني بنفسه واقف قدامهم. بعد ما المخرج صور الفيديو ده عرضه على شركة الإنتاج، وبعد ما شافوا الفيديو ده انصدموا من الأداء المذهل لمارلين براندو، ولكن حطوا شروط عشان يوافقوا إن هو يمثل في الفيلم ده. أهمها إن براندو ياخد أقل أجر من المعتاد. تاني حاجة إنه يوقع على تعهد إن هو مش هيتأخر أبدا في التصوير. تالت حاجة إنه يوقع على اختبار أداء رسمي تاني. مارلين براندو كان معروف عنه إنه مش بيحب يلتزم بالسكريبت أثناء التصوير، وكان بيحب الارتجال جدا، وده كان جزء من عبقريته. في ذا جاد فاذر براندو كان بيضيف لمسته الخاصة لكل مشهد، وكتير من حواراته كانت ارتجال. الغريب إنه كان بيستخدم طريقة غريبة جدا في حفظ النصوص أثناء أحداث الفيلم. كان في بطاقات مكتوب عليها الحوار بيحطوها في أماكن حوالين موقع التصوير عشان يقرأ منها، وبالرغم كده كان بيحب الارتجال جدا، وكان بيرتجل معظم الحوارات والنقاشات. والنتيجة أداء عبقري أخد عليه الأوسكار مارلين براندو. تحس إن كل الكلام اللي بيقوله طالع من القلب، مش مجرد ورق بيقرأ منه. ونتيجة كده خدوا الأوسكار لأفضل ممثل مساعد في الوقت ده، ولكن الجدير بالذكر إن هو رفض إن يستلم الجائزة بنفسه، وبعت واحدة من الهنود الحمر إن هي تستلم الجائزة، ودي كانت إشارة ولفتة جميلة جدا في الوقت ده. في مشهد لقاء لوكا برازي مع دون كورليوني، التوتر اللي ظهر على لوكا ما كانش مجرد تمثيل، ده كان حقيقي بنسبة 100%. كان من كتر هيبة مارلين براندو في الوقت ده، الممثل لوكا برازي وهو واقف قدام مارلين براندو كان في أشد مراحل التوتر في الوقت ده، وهو نفسه صرح بكده. وبالرغم كده المشهد ده عجب المخرج جدا، وقال إن دي كانت أنسب وأعظم طريقة بتبرز عظمة الدون كورليوني في الوقت ده اللي هو مارلين براندو. Don Corleone, I am honored and grateful that you have invited me to your daughter's wedding. من الحاجات المميزة في الفيلم جدا هي الواقعية المبالغ فيها في الأحداث، بداية من قصة الفيلم نفسها اللي بتتكلم عن عائلة دون كورليوني اللي هي كانت أشهر العصابات الإيطالية في نيويورك في الوقت ده، غير المشاهد اللي اتنفذت بواقعية غريبة جدا. أهمها مشهد راس الحصان. مشهد راس الحصان المقطوع في فيلم جاد فاذر يعتبر من أكتر المشاهد الشهيرة والمثيرة للجدل في تاريخ السينما، والمفاجأة إن راس الحصان اللي اتحطت في المشهد ده كانت حقيقية. المخرج فرانسيس ما كانش مقتنع براس الحصان الصناعية في الوقت ده، عشان كده قرر يجيب راس حصان حقيقية من مصنع لإنتاج أكل الكلاب في نيو جيرسي. اختاروا حصان شبه اللي كان موجود في الفيلم، ولما اتذبح في المصنع لأغراض تجارية بعتوا الراس لفريق التصوير في صندوق فيه تلج عشان يحافظ عليها. المفاجأة ان فريق الانتاج اثناء البروفات كانوا بيعملوا المشاهد دي براس الحصان الصناعية. واثناء تنفيذ المشهد المخرج كوبولا قرر ان هو يستبدل راس الحصان الصناعية بالراس الحقيقية، ونتيجة كده الممثل لما صحي في المشهد ولقى راس الحصان قدامه صراخاته ورد فعله كانوا حقيقيين تماما، وده اللي خلى المشهد واقعي وصادم. المخرج فرانسيس كان عايز موسيقى بتعكس الجذور الإيطالية في الوقت ده، وكان فريق الإنتاج برضه رافض الموسيقى في الوقت ده وشايف إن هي مش مناسبة، وكانوا عايزين يعملوا موسيقى أمريكية تقليدية، لكن المخرج أصر إن هو لازم يستخدم الموسيقى العظيمة اللي أنا أكاد أجزم اللي أنت أكيد سمعتها في يوم من الأيام في أي وقت من غير حتى ما تشوف الفيلم. في فيلم جاد فاذر البرتقال ما كانش مجرد فاكهة بتظهر في الفيلم، ده كان دليل إن أي مشهد بيظهر فيه البرتقال لازم بيحصل كارثة في المشهد اللي بعده، ودي اتكررت في العديد والعديد من المشاهد. جاد فاذر مش مجرد فيلم، دي تجربة واقعية بتاخدك من أول مشهد وبتدخلك في المود بتاعه، من أول الموسيقى العظيمة اللي بتحسسك بجو العيلة والغموض لحد التفاصيل الصغيرة زي الإضاءة الخافتة والأماكن اللي كلها هبة. الفيلم بيعيشك كل حاجة كأنك واحد من العيلة، بتحس بصعوبة القرارات اللي هم بياخدوها في الوقت ده وبتعيش معهم كل التفاصيل لحظة بلحظة، بتحس بهيبة الدون كورليوني في كل لحظة في الفيلم.
بتراقب الصراعات اللي ما بين الولاء للعائلة والطموح الشخصي، بتشوف المشاهد اللي هي مش مجرد تمثيل، دي كانت حياة كاملة بتتفرج عليها. بتحس كأنك قاعد في الحفلات، بتسمع الخطط وحتى بتتوتر مع الشخصيات في لحظات المواجهة. وطبعا مش محتاج أقول إن الفيلم ده يستحق بجدارة 10 من 10. بس كده دي تكون نهايه حلقتنا. اتمنى ان هي تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمني وتشترك في القناه وتفعل زر جرس التنبيهات وتدوس لايك على الفيديو عشان ما يفوتكمش كل جديد. وما تنسوش تشوفوا افلام قائمه 10 من 10 كلها، هسيب لكم كل الافلام دي في الديسكريبشن تحت. كان معاكم محمد العيدي، سلام عليكم.